مرحبا بكم متابعينا الكرام. شاهدوا كيف اخترقت الطائرات الجزائرية المجال الجوي الإسرائيلي وتمكنت من إدخال مساعدات ضخمة لفلسطين اليوم وسط دهشة وحيرة الجيش الإسرائيلي. لكن أولا وقبل أن نبدأ، وإذا كنت فخورا بالطيارين الجزائريين، اضغط على زر إعجاب لهذا الفيديو وأثبت بأنك جزائري حر وأصيل. إذا صدمة كبيرة للجيش الإسرائيلي الذي اعترض طائرات المساعدات الجزائرية وحاول منعها من الدخول إلى غزة. لكن المفاجأة كانت كبيرة بسبب ما فعله طيار جزائري. استمع واستمتع لما قاله. جزائري كان داخل الطائرة يروي تفاصيل محاولة منع الطائرة الجزائرية من الدخول إلى فلسطين، لكن الرد كان صاعق من الطيار الجزائري والذي نجح في الدخول. شوف، الرحلة كانت مليحة حتى لحقنا المطار العريش، يعني منطقة تاع العريش اللي كانت صعبة شوية، اللي داروا برياج. الاحتلال الصهيوني دار برياج على الرادارات وكذا. الحمد لله حين كنت لي بيلوت الجيريان، يعني الصقور الجزائر لقوات الجوية الجزائرية، ومن هذا المنبر نتحي لهم بيسك عشت تجربة مع خاوتنا اللي يحبوا بلادهم ويحبوا القضيه الفلسطينيه. يعني قعد على عزيمه البيلوت حتى هبط في مطار صغير واللي كان موه. الحمد لله هبطنا الاعانات. طاروا طيارات تاعنا بعد 4 سوايع، ضربوا برج المراقبه صاهينا، قال لهم اخطانا. هما كيشوفوا الاعلام تاع الجزائر يحكمهم الارتعاش في قلوبهم. ان شاء الله نتمنى من الدوله الجزائريه ترسل الفريق تاعنا، انا كقائد فرقه البحث والانقاذ، باش نروحوا نساندوا اخواننا في فلسطين. ان شاء الله يا ربي يا ربي خلونا ندخلوا، ما دخلناش نقدروا ندخلوا تحت الانفاق الانقاذ او الشهاده. شوف، تلحق حتى للبيرو ما تشربش، صعيبه بزاف، تقعد تحرق لك في قلبك، تولي تعاود تخرج لاراج تاعك في الخدمه في المساعدات، في نقل الاخبار الصحيحه على اخواننا في غزه، باسكو الناس راهي تموت بزاف وراهو كاين تعتيم اعلامي. انت طيارات باش دير لهم برياج ويدور 3 خطرات 4 خطرات باش يشوف المطار. الحمد لله اللي عندنا صقور. كي نقول لك صقور، انا عشت تجربه في سوريا معهم لي بيلوت الجيريان، وعشت تجربه معهم في فلسطين. عندهم عزيمه ما يوليش للور حتى يحط بالطياره، والحمد لله رب العالمين. قلت لك ماذا بين الشعور تاعي اللي كان من جهه اخواننا، انت تشوف 40 كيلومتر خوت معتم إسرائيل حاولت منع طائرة جزائرية من الدخول من خلال منع الرؤية عن الطيار، لكن الطيار الجزائري نجح في الدخول بطريقة أدهشت الإسرائيليين والعالم. وفي الأخير شاركونا متابعين الكرام بآرائكم وتعليقاتكم بخصوص هذا الموضوع.